شوف رفيقي، انا هلا مالي شايل مصاري، بروح على البيت بجيب لك حقه من اخوي احمد وبجي بحاسبك فيهم. قلت لي مالك شايل مصاري؟ طيب ما في مشكلة ولا يهمك، خذ اللي بدك اياه، بس حاول ما تأخرن علي. لا يا صاحبي، انا ما تاخرت عليك، مشوار طريق بوصلهم على البيت بجيب حقهم وبجي لعندك. حط 3 لتر manager mode مع فلتر هواء DM مع مصفية مازوت DM بسرعة على السريع لاستاذ عمر. لك انت صاحب وقت الشدايد، انا مثل ما وعدتك ما بتاخر عليك، رح اخذ الاغراض وديهم واجيب لك حقهم واجي. وللدلوع وللدلوع طبقنا الحلو جنب البلوع. احمد، هي اغراض السيارة وصيتني عليهم، جبت لك اياهم. سعيد اسالك، انت من وين جبت المصاري اذا ما عم تشتغل؟ لك عيب عليك يا زلمة، بين الاخوة ما في مصاري، وانا كلي على بعضي ما بدي حقهم منك، مسامحك يا اخي مسامحك. طيب ما اختلفنا، بس من وين جبت حقهم؟ ليكون سرقتهم ها؟ لك لا يا زلمة، شو سرقه ما سرقه؟ هلا هو مو سرقه سرقه، بس نصبتهم على رفيقي، عينك وانت عينك. وكيف بقى نصبتهم على رفيقك؟ هيا يا سيدي اشتريتهم من عند رفيقي، قلت له انه المصرات بالبيت، بروح على البيت بجيب لك حقهم وبجي بحاسبك فيهم، وهذا وجه الضيف، سلم لي. حلو، يعني رح تروح تعطيه المصاري هلا؟ رح تروح روحك يا زلمة ان شاء الله، وين بدي اروح؟ لا بدي اروح ولا بدي اجي، اصلا انا على طول بشتري من عند رفقاتي وبسبحهم، وهذا ابو رضوان ما عاد اروح لعنده يمكن لسنه او اكثر كمان. تصطفل منك لرفقاتك. وهلا كمان رح طفي التليفون مشان ما يدق لي طاول، يبقى سلم لي. تليفوني وينه؟ حتى وين ضيعته؟ دق لي دق لي على تليفوني. اخوي احمد، يا اهلا وسهلا. الو معلم، داخل على الله وعليك، هات تليفوني وضاع مني. لك طول بالك طول بالك، انت ما ضيعت التليفون، انت نسيته عندي هون بالمكتب. انت يا ابو رضوان طمنت قلبي يا زلمة. وينك انت هلا؟ وينك انت؟ والله انا بالبيت. تمام، طيب بما انك انت في البيت جيب حق الفاتورة وتاخذ التليفون، انا بالمكتب عم بستناك، ما تتاخر. طيب ماشي امورك، رح تجيب معي حق الفاتورة. تستاهل عشان تعلم تصب على العالم. انت شمتان فيني ولا؟ يا سيدي ايش عليه؟ رايح لعنده ما يدفع له حق الفاتورة، رح اجيب تليفوني واجي، بدي اخذ حق الاغراض هدول منك وخاوه كمان. تليفوني يا حبيب قلبي، انا ما فيني اعيش من دونك. ماشي يا رضوان، هي اخذت لك اللابتوب. إلى هنا وتنتهي الحلقة.